السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا قوم؟ أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات ضيف القوم لاجئ في كندا. ده الجزء الثالث. تكلمنا في جزئين سابقين مع ضيفنا الكريم. حكى لنا في الجزء الأول عن رحلته ما قبل دخول كندا، وفي الجزء الثاني ما بعد، يعني تقديمه على اللي هو طلب اللجوء لأول مرة وبداية الاستقرار شوية شوية. في الجزء الثالث والأخير هيكمل معنا رحلته مع الاستقرار، ويعني الحاجات اللي بتواجهه وإيه وجهة نظره في أشياء كثيرة ممكن يواجهها اللاجئ. للتذكير احنا بنتكلم عن اللي بيقدم لجوء هنا من داخل كندا، مش اللي هم إعادة توطين من خارج كندا. يلا بينا نكمل لقائنا مع ضيفنا الكريم إلى الجزء الثالث. طيب حلو. عرفنا ازاي هنصرف على نفسنا، عرفنا ازاي هنعيش، قدمنا الوثائق بتاعتنا والدلائل. بعد كده بيحصل ايه؟ بعد كده بقى بتبتدي يعني تندمج في الحياة بشكل طبيعي. طبعا كل واحد على حسب مقدرته المالية في موضوع بقى الفرش البيت او كذا، انه في حاجات مستعملة وهو ده كونسبت البلد برضو، عشان بس الناس تبقى عارفة انه هنا ده الطبيعي، انه الناس بتشتري مستعمل، مش زي افكار بلادنا العربية شوية او الشرق الاوسط، انه لا وجديد لا. هنا يعني يمكن الاسعار شوية بتحكمك، انه ممكن في الاول ما تقدرش تجيب كل حاجة جديدة يعني، فممكن تجيب حاجات معينة جديدة وحاجات مستعملة، وبيبقى ساعات المستعمل استعمال كويس. في مواقع طبعا حضرتك كنت جبت سيرتها قبل كده في فيديوهات تانية زي الكيجي او الماركت بليس دلوقتي على الفيسبوك او كذا. الحاجات دي بتفيد جدا وبتوفر كتير جدا على الناس في الاسعار يعني، لانه في فرق كبير بين المستعمل والجديد يعني. صحيح. بعد ما الناس بقى بتفرش بيتها وكلام من ده، بتبتدي بقى تفكر في، وخلاص ولادها استقروا في المدارس. انا عايز اقول بس ان الشهرين 3 دول من الصعوبة فيهم برضو، غير التأقلم وتغيير الحياة والدنيا، اندماج الاولاد في المدارس. ده بالنسبة للناس اللي عندها مدارس، ده بيبقى يعني موضوع فظيع، خاصة يعني بيتضاعف هنا في كيبك عشان الفرنساوي. يعني انا وزوجتي بنتكلم انجليزي، وبنتي لسه داخله حاجه هنا اسمها الماترنال، اللي هي الحضانه، او يعني اخر سنه في الكيجي. هي ما بتتكلمش غير عربي وبعض انجليزي، وهم بيتكلموا فرنساوي بس. فعايز اقول لك حجم الصعوبه والمعاناه، ان كل يوم عياط ومشاكل عشان ان هي مش فاهمه حاجه تروح المدرسه، ومحدش فاهمها وهي مش فاهماهم. طبعا الكلام ده بيستمر من 2 ل3، لكن مع الاولاد ما تخافش يعني، انت ركز في نفسك وما تشغلش بالك بالاولاد. الاولاد هيتعلموا وتفاجأ بعد كده بنتائج مذهله يعني، وتكتشف نفسك ان انت عايز تلاحق عشان توصل للاولاد. صح. تمام. في الفتره دي بقى، بعد ما يظبط اموره في الشهرين 3 دول، بيبتدي بقى يكون حجز درس الفرنساوي او الانجليزي اللي هياخده، ويشغل باله في الفتره لحد الموافقه، يعني لحد موافقه المحكمه. بيكون مش مسموح لك بالدراسه فول تايم، او ان انت تدرس زي الناس العاديه او تاخد قرض من الدوله. فبتبتدي تركز على اللغه والبارت تايم مع ان انت تشتغل. نعم. تمام. طبعا الشغل متاح وموجود، وده اللي انا يعني موجود في، يعني انا بتكلم على كيبك، وموجود في معظم المقاطعات الكاجوال ورك. فلازم الناس بس تبقى عارفه انه القصه كلها يعني تغيير منتاليتي. يعني انت زي ما بتغير حياتك اللي قبل كده وتيجي كندا، في حاجات كتيره لازم تتغير يعني جواك انت شخصيا، عشان تعرف تعيش. لو يعني لما بتبص لنفسك انه وتقارن دايما ما بين وضعك الحالي ووضعك قبل كده، الموضوع ده بيبقى متعب نفسيا وهدام يعني، مش هيخليك تتقدم ابدا يعني. فانا رايي الشخصي انه الناس يعني لو رجعت اهدافها، هي ليه جت كندا؟ وده سؤال مهم جدا، المفروض لازم الناس تجاوب عليه قبل ما تهاجر، او قبل ما تيجي وتقدم لجوء. حتى لو هو في بلد عربي او في بلد خليجي او كذا ومش مستقر وعايز يجي يقدم لجوء، او هو بيهاجر،
هو السؤال كندا موجود فيها ايه هتقدمه لك، وهل انت محتاجه وموافق عليه ولا لا. كندا مش هتقدم لك فلوس بمعنى ان انت مش هتوفر فلوس زي الخليج، مش هتقدم لك عيشة مرفهة بالشكل اللي هو موجود في بلادنا العربية او موجود في الخليج. لكن كندا بتوفر لك حاجات مهمة جدا. الحاجات دي هل هي تهمك ومن اولوياتك ولا لا؟ يعني طبعا القيمة العظيمة وهي قيمة الحرية، تمام. بعد كده التعليم والصحة والإنسانية والاحترام. يعني كل ده يعني أنا شايف إنه لا يساوي شيء قصاد التعب في الكاجوال ورك. ولولا شوية القيم دول لا يقدروا بصراحة بأي فلوس يعني. شوية الحاجات دي لما تحسها وتعيشها انا شايف ان هي يعني غاليه جدا قصاد شويه تعب انت ممكن تتعبهم في كاجوال ورك ايا كان. يعني انا مش يعني مش بقول ان كاجوال ورك سهل، انا واحد من اللي ما زالوا يعني بيعانوا منه، لكن معاناه قصاد اهداف معينه الواحد بيحققها والواحد عايزها، انا شايف ان هي تستحق التعب عليك الموضوع. طبعا جدا. يعني انا لما بشوف الاهتمام ببنتي في التعليم والاحترام اللي انا بتعامل بيه. يعني انا عشت في دولة عربية يعني انا اعشقها، حضرتك تعلمها، اعشقها عشق الوطن يعني. ولكنها يعني لم تكرمني زي ما اكرمتني كندا في التعامل. يعني لم يعني كندا لم تطلق عليا كلمة اجنبي. كندا وهي البلد الغريبة لسه عليا، ما حدش في يوم، انا بقالي سنة وشهر تقريبا، ما حدش قال لي ان انت لاجئ او ما حدش لسه كنت هسألك هل في مشكلة في البحث عن عمل بالنسبة اللي لسه عنده براون بيبر، ولا ما حدش اصلا يعرف انت عندك براون بيبر ولا لا؟ هنا ما حدش له علاقة، انت بتقدم على العمل، هات تصريح العمل وتعالى. انت بيبقى عندك سيل نمبر زينا؟ بيبقى عندي سيل نمبر بس السيريال بتاعه مختلف. يعني السيل نمبر مؤقت بيبتدي ب9. ويعني هو الشغل هيعرف. المهم الشغل ملوش علاقة، الشغل عايز تصريح العمل والسيل نمبر ورقم الحساب البنكي بتاعك وكل سنة وانت طيب. ملوش علاقة بالقصة. فانت تتوقع برضو الواحد في فترة لسه وهو مستني الهيرنج او يعني انه يصدر قرار بالنسبة لقضيته، ممكن يشتغل حتى في مجاله لو متاح. ممكن يشتغل في مجاله. يعني انا اعرف مهندسين ليا، زمايلي مهندسين جايين معايا او في نفس التوقيت وقبلي بشويه، جم اشتغلوا فنيين. يعني هو مهندس ما ينفعش يشتغل مهندس لغايه لما ياخد بالظبط، فجي اشتغل فني، وطبعا الفني بيشتغل برقم اعلى شويه يعني. طبعا. فهو قصدي يعني عشان الناس بس انه ما تقلقوش من الناحيه دي، ما فيش تمييز بين ده وبين ده وبين ده، كل واحد. هو ناحيه التمييز ما فيش تمييز بين اللاجئ والمقبول والمقيم والكندي، ما فيش اي تمييز ما بينهم. يعني انا تعاملت مع اشخاص عاديين، وتعاملت مع حكومه، وتعاملت مع مؤسسات تعليميه وغيره. ما حدش فيهم يعني لمح لي لا من بعيد ولا من قريب انه عشان انت لاجئ فانت مرفوض، او احنا بنعاملك كده عشان انت. يعني حته التمييز هنا صعبه، مش موجوده تقريبا يعني. والحمد لله انا اعرف انه اسمع ان الناس اتعرضت لحاجات، لكن انا الحمد لله ما تعرضتش. يمكن اصعب موقف تعرضت له، يعني انا اصعب موقف تعرضت له في شغلي، انه انا كنت بكلم واحده ست من كيبك هنا. فهي بتكلمني فرنساوي، وانا الفرنساوي بتاعي لسه ضعيف، فانا بكلمها انجليزي وفرنساوي مكسر كده، فمش عارف اكمل معاها الحوار. فبقول لها طب ممكن نتكلم انجليزي عشان انا مش عارف اتكلم فرنساوي شويه. زعلت. فطبعا انا مثلا قلت يعني الطريقه دي عملتها مثلا يتعدى 100 شخص خلال السنه مثلا. 3 اشخاص هم اللي ما كملوش معايا الكلام. ده اصعب موقف. فيعني انت متخيل هو ده الصعوبه. يعني هو ده طبعا بالنسبه لنا دي قمه الاحترام. يعني الست طبعا يعني لا قالت لي كلمه وحشه ولا اللي ثبتك مثلا مشيت وخلاص. يعني هي خلاص هي وانا اشك كمان ان هي ما تعرفش انجليزي. يعني سبب من الاسباب ان هي كمان مش عارفه انجليزي.
لانه في ناس كتير هنا ما تعرفش انجليزي فعلا يعني، خصوصا في المناطق الشماليه شمال مونتريال يعني. طيب لغايه لما توصل يعني ايه اللي بيحصل اجرائيا، اجراءات اللي بتحصل؟ احنا شهرين اهو عدى ولا 3 شهور وقدمنا البروفز بتاعتنا، انت بتعمل ايه تاني معاهم؟ بتروح تراجعهم ولا بتعمل ايه معاهم مع الحكومه؟ لا، انت المفروض اهم حاجه انه عنوانك يكون ابديت لدى الاميجريشن والمحكمه اول ما تغيره، يعني اللي كان واخد سكن مؤقت او ساكن مع حد او كذا وابتدى اجر او غير سكنه، لازم يعمل ابديت للعنوان بتاعه ويتاكد 100%. يعني حتى لما يروح يغيره او لما يغيره بالتليفون يرجع يتصل تاني ويتاكد انه تغير فعلا. لانه هنا اهميه البريد اهميه قصوى في حياتنا يعني. صحيح. فلازم يتاكد ان هو البريد بتاعه مظبوط والعنوان بتاعه مظبوط، لان هو ده اللي هيجيله عليه اي اشعارات بعد كده. بالنسبه للمتابعه ممكن يتابع مع المحامي بتاعه، وارقام المحاكم موجوده على الجي بي اس، يعني يكتب اسم المحكمه او المقاطعه بتاعته هيلاقي فيها الاميجريشن بورد ويكلمهم ويدي لهم بس رقم الاي دي بتاعه، وهم بيقولوا له ايه اللي حصل في موضوع، يعني هل لسه محتاج تستنى، هل احنا بعتنا لك مثلا وصلك ولا ما وصلكش. فده بتقدر انت تستفسر بنفسك، لانه اغلب المحامين بيبقوا مش فاضيين او ما بيتصلوش، يعني المحامين بيستنوا البريد يعني. بالظبط. بتاخد وقت قد ايه لغايه لما تسمع منهم تاني؟ بتاخد وقت بقى. انت خد معاك كام؟ انت سمعت منهم تاني ولا لسه؟ انا سمعت منهم، يعني انا قدمت في شهر اكتوبر، اول اكتوبر، ردوا عليا في شهر اكتوبر 18 يعني من سنه. ردوا عليا في فبراير 2019. بعتوا لي حاجه اسمها ان انت دخلت حاجه اسمها expedited process، يعني الاجراءات مستعجله، اللي هو الفاست تراك. ده بيكون بناء على انه القاضي او الموظف اللي شاف ملفك شايف انه الملف معقول، فبيقول لك هل انت، فبيبعت لك جواب بيقول لك ان انت دخلت الاكسبيديتد بروسيس ده. لكن ده مش معناه انك هتخلص بسرعه، ده معناه انه ان احنا ابعت لو عندك ادله تانية ابعتها، او لو ما عندكش بلغنا عشان احنا ممكن ناخد القرار من غير ما نرجع لك. تمام. لكن ده مش معناه ان انت هتخلص بسرعه، وده فعلا اللي حصل في حالتي، انه انا لحد دلوقتي منتظر ان انت تحولت لمسار سريع او فاست تراك زي ما بيسموه معظم الناس، لكن لسه من فبراير لحد دلوقتي ما فيش اي جديد يعني، وبتابع معاهم تقريبا كل شهر او كذا، ما فيش اي جديد. عشان بس ناخد المواعيد من الاول. انت دخلت كندا امتى؟ اكتوبر 2018. يعني انت دخلت على طول قدمت فبراير جالك اللي هو انك انت بقيت فاست تراك، واحنا بقالنا اهو 8 شهور اهو لسه انت في انتظار انه يقولوا لك يلا تعالى النكست ستيب، الخطوه الجايه اللي هي ايه الله اعلم، ولا انت عارف ايه الخطوه الجايه؟ الخطوه الجايه حاجه من الاثنين، يا هيرنج يا اما يبعت لي قرار بالموافقه ان شاء الله يعني يا جلسه استماع يكون قاضي او موظف. بالظبط. يا اما يقول لك يلا بس مبروك وتقدر تقدم بعد كده على الاقامه. بالظبط. القصه دي طبعا بتتفاوت من شخص لشخص، عشان الناس بس ما ايه يعني الوقت ده وقتي انا في حد اعرفه شخصيا يعني، وانا وديته لمستشار هجره، انا اللي عرفت مستشار هجره يعني. وما شاء الله جه في شهر 5 2019 وحصل على 5 2019 وحصل على الموافقه اكتوبر 2019. سبحان الله، نصيبه. فهو عند نفس عند نفس المستشار اللي انا عنده، وسبحان الله 5 شهور كانت الموافقه معاه. هو المستشار في طبعا هو المستشار كلامه انه هو الموضوع حظوظ، يعني في ناس بقالها سنة ونص، وفي ناس خلصت في 6 شهور وفي 7 شهور وكده. هو بس الموضوع ده تاريخيا في مشكلة هم عاملينها هنا، يعني طريقة إدارة الملفات بشكل معين.
هي فيها بعض الظلم يعني، لكن هم يعني ده كونسبت هم شغالين بيه ما بيغيروهوش يعني. من حوالي سنتين وشوية كان لسه ما فيش ضغط على اللاجئين اللي هم داخليا، اللي هم بيدخلوا يقدموا لجوء من جوه. فكانت الناس بتاخد من 3 ل6 شهور بيخلص المعاملة بتاعتهم. تمام. بعد 6 شهور من القصة دي ابتدى عدد كتير يدخل من الناس عن طريق أمريكا، خصوصا من هايتي. وبعض الناس كتير من أمريكا كانوا عايشين في أمريكا، وبعد صعود إدارة ترامب والمشاكل فدخلوا. فابتدى الضغط يبقى كتير جدا في كندا بالنسبة للاجئين اللي مقدمين لجوء من على الحدود أو من جوه، يعني لجوء داخلي. فابتدت المدة تطول بشكل كبير يعني. المشكلة ان هم كل ما ينزلوا قرار ان هم هيسرعوا في الاجراءات ما بيطبقوهوش على القديم، بيطبقوا على الجديد. وده اللي حصل مع الشخص اللي جه في شهر 5 ده. ان هم عملوا في شهر 6 او في شهر 5 زي حاجة داخلية كده، انه هنسرع الاجراءات انها تخلص في 6 شهور عشان ندمج الناس في سوق العمل بسرعة، وما يستنزفوش الحكومة في ويلفير وغيره، والناس تبتدي تدرس وتشتغل وتندمج في المجتمع. برافو. فبتطبق على الناس الجديدة، والملفات القديمة بتمشي بنفس المنوال القديم يعني. طيب ايه تاني؟ ايه عايز تتكلم في ايه تاني؟ انا عايز اتكلم انه البلد هنا محتاجة مجهود في ده اللي انا شفته من خلال التجارب يعني. محتاجة مجهود في اول 3-4 سنين، محتاجة مجهود جامد سواء في الشغل او بعد كده في الدراسة او كذا، لحد ما الانسان ياخد قيم المجتمع الكندي اللي هي، او يعني زي ما بيقولوا الاندماج والكالتشر بالنسبة كمان يبقى تعليمه تعليم كندي، ثقافته زي ما حضرتك قلت ثقافة كندية. فبالتالي يندمج بسهولة، فيبقى ما عندوش مشكلة. كمان اللغة، فما يبقاش عنده مشكلة في أي وظيفة. ما يبقاش عنده مشكلة إن هو لا أصل أنت عندك مشكلة في اللغة، لا أصل أنت ما درستش. يعني في ناس بتبقى جاية بخبرات كبيرة بره كندا ولا تقبل هنا، لأنه هنا الوضع مختلف وطريقة الشغل مختلفة. فالناس ما تستعجلش يعني. الحاجة الأهم إنه البلد هنا ملهاش علاقة بالعمر. يعني العمر بتاعك هو مجرد رقم بالنسبة لهم، ما يفرقش. فأنت لو مقدم على وظيفة، طالما الوظيفة دي لا ترتبط بسن، يعني مش عمل يدوي أو شاق أو كذا، فالوظيفة ما تفرقش. أنت عندك 40 سنة وعندك 50 سنة وعندك 30 سنة يعني. السن ملوش حظوظ في الموضوع ده شويه. هما بيشترطوا في الحاجات اللي انت اتكلمت عليها ان هو مثلا يكون قادر على حمل مثلا عدد باوندات معينه، يكون قادر على كذا، بتكون لها علاقه بالصحه زي ما انت تفضلت. بس العمر فعلا ما حدش خارج موضوع التوظيف يعني. بالظبط، لانه هنا الناس يعني في ثقافه هنا منتشره في كيبك شويه، ما اعرفش بقيه كندا عامله ازاي، لكن انه الشباب بعد ما بيخلص الثانويه العامه وبياخد حاجه اسمها السي جيب، اللي هي حاجه شبه المعهد تقريبا او كده، بتبقى 2 أو 3 دبلومه. بياخد دبلومه بيشتغل بيها على طول، وبعد كده في اي وقت يبقى يرجع يكمل جامعه. مش لازم بيكمل جامعه في نفس الوقت. والله انا محتاج اعمل فيديو عن الموضوع ده، لانه ده منتشر في كندا بشكل عام. نظره الناس للجامعه هنا مختلفه تماما عن نظرتنا احنا في بلادنا. بالظبط. طيب ايه بقى يعني قبل ما اقفل معاك، انت غطيت الحكايه كلها يعني تقريبا الحكايه كلها يعني كده. ده عشان نكمل يعني الحكايه، انه بعد لما تيجي الموافقه ان شاء الله زي صاحبك اللي جات له الموافقه ده، بيقدر يقدم بعد كده على الاقامه الدائمه. بيقدر يقدم على الاقامه الدائمه، يقدر يقدم على دراسه وياخد قرض ويبتدي يدرس الدراسه اللي هو عايزها، سواء يدرس لغه فول تايم او يدرس بعد كده التخصص اللي هو عايزه، ويبتدي يعيش حياته بقى زي اي حد مقيم دائم في كندا لحد ما يستلم الاقامه الدائمه في ايده يعني. بس برضه مش معنى الموافقه جت انه الاقامه لازم تيجي. يعني دي قصه تانية. بس هو يعني في الاغلب الحاجات النورمال العاديه، يعني حد ما عندوش حاجه خاصه
فما بيحصلوش مشكله. يعني خد بال حضرتك ان هو يعني انت لما بيتعمل لك، لما بيجي بيتعمل موافقه على اللجوء او لما بتقدم ملف لجوء، انت بيتعمل عليك حاجه زي السكيورتي تشيك، فحص امني كامل. بالظبط. فهو نفس الكلام بيتعمل تاني وقت الاقامه بالظبط. فاذا ظهر فلو انت ما عندكش مشكله، لو انت ما عندكش مشكله من الاول وفضلت ما انتش عامل مشاكل في البلد وما عندكش مشكله معينه، ما بيبقاش في مشكله في الاقامه. يعني الاقامه انا شايف ان هو يعني نقدر نقول ان هي اجراء روتيني الا في الحالات الخاصه. يعني احنا مش الا ظهر حاجه مختلفه على اللي انت قلته، او يعني بالظبط حصل مشكله امنيه او عندك مشكله امنيه. بالظبط. طب جوازك مع مين؟ معاهم لسه؟ الجواز بيفضل معاهم لحد الاقامه الدايمه. لما تاخد الاقامه الدائمه هيرجع لك الجواز؟ بالظبط. لما تاخد الاقامه الدايمه بيرجع لك الجواز، وتقدر تسافر بيه تاني. تقدر تسافر بيه الاماكن الامنه، مش ما عدا بلدك وما عدا الاماكن اللي مش امنه. يعني اي مكان تاني عايز تسافره من بعد الموافقه، قبل البي ار، من بعد الموافقه مباشره تقدر تقدم على حاجه اسمها ترافل دوكيومنت، وبتسافر تحت الحمايه الكنديه. بس ما تستخدمش جوازك قصدك؟ ما بيبقاش معاك اصلا جوازك، يعني بعد الموافقه جوازك مش معاك. لا انا قصدي على البي ار، بعد ما تستلم البي ار. يفضل ان انت ما تستخدمش جوازك. يفضل. انا قريت انه يستحسن انك انت ما تروحش السفاره مثلا تجدده، لانه انت معناها كده انك انت ممكن تروح لبلدك وتجدد، وممكن تعمل فاي تعامل مع بلدك ممكن يحطك في تساؤل. هو ما حدش بيدور على القصه انه التجديد او غيره، الا حد هو يعني تقريبا بيكذب من الاول. ما هو ده صحيح، ما هو ده اللي بيسالني مثلا يقول لي انا هاجي وهو عارف ان هو قصته مش حقيقيه وعايز يرجع تاني، فبيقعد بقى يدور. فانا بنبه الناس من خلالك خدوا بالكم الموضوع. يعني هو انت عندك مشكله مع البلد او مع السفاره او كذا. هو قد يكون برضو يعني في ناس عندها مشكله داخليه. اصل خد بال حضرتك ان اللجوء مش معناه انه لازم الشخص يكون على قوائم ممنوعين من السفر او ترقب الوصول او عليه حكم او كذا. دي حاجات طبعا بتفيد، لكن ممكن يكون لكن ممكن يبقى التعامل مع السفاره فعليا متاح، وهو لو راح السفاره وجدد محدش هيقول له حاجه. بس ده انت بتدي هنا عدم مصداقيه لكندا. انت بتقول لهم ان انا ما عنديش اي مشكله، وان انا الحكومه يعني فليكسبل معايا وما عندهاش اي مشكله اهي. فالحاجه الثانيه انه انت يعني اخترت ان انت تلجأ لبلد وتاخد جنسيه وتاخد جواز وتاخد واقامه دايمه وغيره. فما ينفعش ان انت تروح بعد سنتين تستخدم الجواز بلدك الاصلي، خصوصا ان انت يعني عشان تاخد الاقامه وعشان بعد كده تقدم على الجنسيه من غير مشاكل، المفروض انك مش هتروح بلدك. اي بلد في الدنيا هتروحها الترافل دوكيومنت يغنيك، فايه الداعي انك تستخدم جواز سفر بلدك؟ لا هو بس يبقى انت هتروح بلدك، لانه الترافل دوكيومنت ما بيدخلكش كل البلاد. في بلاد ما بتقبلش الترافل دوكيومنت. تمام، بس هو يعني ما سبتش انت بلاد العالم كلها ورايح للبلاد اللي بترفض. يعني انت عندك امريكا بتقبل، عندك تركيا بتقبل، عندك ماليزيا بتقبل، يعني عندك السعوديه بتقبل. ماشي. فان انت تروح لبلد معينه يبقى، او يعني انت تصر انك تجدد الجواز او تاخد الجواز بتاع بلدك، يبقى انت عايز تروح بلدك، فبالتالي ما فيش اي مشكله. فانت راجل الاسلم انك انت يعني ايه تبعد عن اي حاجه لها علاقه ببلدك الفتره دي لغايه لما تاخد جواز سفرك الكندي. اكيد طبعا. اكيد. انا شاكر لك جدا، شكرا انك انت تطوعت، جزاكم الله خير، تعرض تجربتك، واتمنى لك التوفيق، وان شاء الله نعمل معاك في يوم من الايام لقاء كامل بعد كده ما تاخد الاقامه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. ربنا يكرمك يا باشمهندس ويجعله في ميزان حسناتك، وربنا يوفق الجميع. يعني كل اللي عايز يجي ربنا يكتب له الخير يعني ان شاء الله. وبكده نكون خلصنا اللقاء مع الضيف الكريم. اللقاء ده حصل في أكتوبر، يعني شهرين اهو. اللي انا عارفه ان هو جلسه الاستماع بتاعته تحددت فعلا ان شاء الله الشهر الجاي. ادعوا له ربنا ان شاء الله يوفقه وتعدي الجلسه على خير، ويحصل على الموافقه على طلب اللجوء بشكل نهائي، وزي ما قال هو بعد كده هيقدم على الاقامه الدائمه ان شاء الله. بالتوفيق يا عزيزي، وان شاء الله نشوفكم في لقاء جديد مع ضيف جديد ان شاء الله.
ما تنسوناش من الدعم المستمر، شير ولايك لو عجبكم المحتوى، علشان اقدر اعرف بس ان انتم الحاجات دي عايزينها اكمل عليها ولا لا. واللي ما اشتركش لسه في القناه يا ريت يشترك في القناه، واللي ما فعلش الجرس يا ريت يفعل الجرس. دعواتكم، نراكم على خير، في امان الله.